الشيء والمراره مننا طوال. لكن ابو دي والله يا اخي والله كلامك جميل يا اخي، لكن ابوك الخروف يجيبوا لك من ياتو محل، الخروف ذاته بقى غالي والعار طاير الزمن، والحروبات دي ذاتها ما يقول لكم كلام. يعني وين قروش؟ لا في القروش كمان يا اخي، القروش دي يقول لك كلام لك علي اليومين. انا خروف الضحية ده كان اتلب لك ليه؟ شفت عمك عبد الحفيظ؟ ننقرض معاه تبا اليومين دي ما عليك. اول حاجة نحن الايام دي ايام الضحية، دايرين شنو؟ الاولاد دايرين الخرفان، ولا بد قالوا دايرين نشتريها اليوم. نحن ما عندنا قدره لحته زي دي، نحن لازم نضحي بشنو؟ بديك. كيف ديك يا زول؟ اول حاجة ايوه الوضع وضع حروبات، وثم ثانيا ما عندنا نحن قدره نشتري خروف، ولو اشترينا الخروف ده ذاته احتمال ده يطيق الشيلو. نحن كيف يعني؟ انه الديك حاجة مختصره، يجيب كيلو واحد لو خسر اللي خسر. ممكن بديك. ليه؟ عشان حللت بيتها. ما قلت لك الوضع، نحن الوضع ده لازم يعني شنو؟ نضحي بالحياة البسيطة. الاولاد دي نحن بنجيبهم ان شاء الله بمراره صغيرة كده، بنجيبها لهم من الجزاء. انت ديكك ده معدي 6 اشهر؟ والله هو ما في ديك بعد 6 اشهر، لكن انا قلت لك نختصر الحاجة البسيطة. انا تمام يا زول. لكن في اقول لك حاجة، في حاجة ثانية احنا ما نسيناها. والاولاد ما دارين المرارة. لا المرارة دي في حاجة كمان، في جزارات كمان بنجيبها لهم ربع كيلو كده كمان. وكمان اقول لك حاجة، قالوا ود الفكي جايب له خروف مانع السنة دي، نقضي منه الضالفين والباسم. نضحي معاهم. انا ذاك بس فكرت في الحتة دي. تمام يا زول. على وضع الحروبات نجمع الديك سوا، نخليهم سوا. تمام. السلام عليكم يا اخي. السلام يلا ورحمة طيب يا الله بخير. يا الحبيب الله دايرين لنا فهم للشيء يا اخي، كنتوا نعيد وكذا يا اخي، جايبين لنا كمان زي كذا. اول واحد والله يا اخي. ما مشكلة من جاملة. ايوه عليك الله، لانه الشيء اللي في النار استعداد بعد السلام. اسمعني، انا كم الشوال؟ 10,000. يا اخي ما ممكن والله. كيف ما 10,000 جوال ده يا اخي، الخروف بكدي والشيء بكدي والحاجة تضريبات ثقيلة والله. هذا انا اقول لك كلام، انا نحن بنشيل منك طبعا، كان الشيء دي ما عشان ما بتتفوت الدنيا عيد يا اخي. ما مشكلة هذا. عايز نرفع لنا جوال. قروش 200. اقول رجل زي هذا مرارة بس ان شاء الله ربنا يخليك. السلام عليكم. عليكم السلام كيف حالك القوة يا زول؟ انا ان شاء الله طيبين. انت كمان سلامك كده؟ انت سلامك مقبله؟ الله يبارك فيك يا والله انت كنت بتضحك وبارك علي. والله يبارك فيك، جلس. الله يسلمكم، الله تفضل. الله يبارك فيك، جلس جلس. ما شاء الله، الله يكرمك. اهلا بكم والله. والله الحمد لله. انا جاي من وين يا ستو؟ كيف يعني جاي من وين؟ جاي مثلا يعني. ما من الاولاد. اها الاولاد دي جايين لهم ايام دي بيجوا منهم الاولاد، ايام دي ايام عيد اولادكم تكون ما معاهم. نحن لازم في الحتة دي قالوا دايرين شنو الخروف؟ لازم قالوا ناكل المرارة، لازم قالوا في حاجة اسمها مرارة، احنا لازم قالوا معلوم يعني انتم مقصرين في شنو؟ عمار قال لنا نضحي بديك. عمار ده والله يبالغ بالقصة دي، لكن عمار يا اخي انا على ديك يا اخي لا فيه مرارة لا فيه شيء جمر، ديك الا بس كان بيض لك بيضة وكلها بس. والله يا اخي انا زي قلت المرارة دي يمكن قلت اجيبها من اقرب جزاره. اقرب جزار ما في اخو جزار يوم العيادي والله لو تشتغل، لكن بتشتغل صباح يلا داير اقول لك حاجة، لو كانت نحن ما عندنا قدره للحتة دي ممكن نضحي معاك انت. ضحوا معي هذيك دي، انا ذات ضحوا معي. هاي نضحي بيه الاولاد دارين نجي قال لنا تجي كلكم نجيك انت ذاتك. عمنا. وانتوا تاكلوا معاي ويا هذا. هاي ما قبلنا يعني ولا شنو؟ والله اقول لكم حكتروا البصل بس ان شاء الله انا اليومين دي ما ضابع ذات. والله هاي ما كيف الكلام ده ما ضابط؟ ما جيت انتوا شفتوا بعد تجوا الذبيحة في الزاد. جايينك انت نضحي معاك. وكمان بين الاولاد. والله كان كذي انا راح نضحي مع الجيران.